بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم عزیز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اوپیڈیا یوٹیوب چینل. الحمد للہ الذی عرفنی نفسہ ولم یترکنی عمیان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي
جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضح لي بين الخلائق